أن تأتي بعطاء يديك كي تصنع فرحة إنسان، أن تنقذ أملا من ياس، أن تمشي في عون الناس. وأجمل هذا الإحساس لا يوصف حتما بما إنسان كوكبي النون والواني وخيش يكون قلبي بالعالم مسكون، يشعر تهديد العنوان. تعطيه وتحتاج إليه وكأن سعادتك لديه، وتهزك لحظة عينيه دمع وسرور في آن. لا تسأل من أين تراه، من آدم بأبيك تراه. اسمعوا أرضا وحياة، حبا مختلف الألوان، بالخير ومنهى الرحمات، اتفاجا بفضل البركات من كل هبايا وجهات. لم تخطر لك فيها حسبان، إنسان كوكبي النون ولواني هو حيث أكون. قلبي بالعالم مسكون، يصعب تحديد العنوان.